السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة فحول فرفان. كالعادة ما لازمنيش نضحك، لازمني صاي مانيش نضحك. هيا نبداو. تغني بالانجليزي؟ ايوه. ها؟ اه. متأكد؟ متاكد. طيب يلا غني، خلى المتابعين يسمعون. Yes no. الله. Yes no. Yes no. Yes no. ايوه. بالمناسبة اخوتي، اذا ضحكت شرطوا عليا اي حاجة تحت في التعليقات وانا نديرها في شكل فيديو short. Let's go. واش تقولوا ضحكت خوتي؟ ما ضحكتش. لو في 100 كاميرا نحن اهل الاختصاص في السرقة. الو. ولك الو. الو. ولك الو. مخ عمكم الشعب الجزائري خوتي، وقلت لكم في فيديوهات اللي من قبل رانا مخاخ، اقسم بالله. Normalement يقراو علينا ولا ما باليش انا، يشوفونا حل وخلاص. انا والله ما على بالي. موعدها عن طريق النت، تقدرين تركبين. Okay. Oh, you can get in. Who are you? من انت؟ What you mean? شو قصد؟ You are not the man in this picture. No, I took that picture when I was in Africa. صورت الصورة وانا في افريقيا، بس تقدرين تركبين. تعالي Come جلسي. in. Come sit down. Where are your eyebrows? وين حواجبك؟ لا لا. اهرب. خوتي، imaginez كون صرات لكم ولا صرات لواحد فيكم، واش تكون ردة فعلي؟ قولي تحت في التعليقات. ما باليش انايا، مانيش راح نضحك. Okay. Try not to smile, okay? Yes. خوتي ولا ضحكني والله شوي شوية، ما مش بزاف، بصح ما ضحكتش ما نحسبوهاش. لا لا لا. يا بابا، بالك قد ما تكون تحب تولي sérieux ما تقدرش، والله ما تقدر. اسمع الريحة يا معلم. يا لا خوتي، شوفوا كيفاش، شوفوا يا بصح ما ضحكتش. قال لك طيح برا وتلعبها خاطي انت. الو. الو. لعبها روحو كاع زعما راني ما فهمتش. من الخوف نسي كيف الصلاة. الله اكبر، الله اكبر. الله اكبر. سمع الله لمن حمده، سمع الله لمن حمده، سمع الله لمن حمده، سمع. خوتي، عم بالكم دوكا باك 3 فيديوهات فاتوا علينا طلقناهم من قبل وجابوا لنا هكا امور تاع الدين. امور تاع الدين خوتي ما يضحكوش، ما لانه دين خوتي هذا ما خصوش نضحكوا فيه. هذا ممكن تقدر تضحك في روسي جمال ناو. قال لك كمل، اتحداك ما تضحك. okay، ماذا بينا. ماما عدنية. يعني ده من نيته زعما، يعني كلب صغير قد هك. كي تروح تخطب ويقول لك باباها راني باغي دار بنتي وحدها، وانت داركم راهم قريب يحوزوك. حتى الشيطان ما قدر يلحق. امشي، رح رح رح، حاش حاش حاش، بسم الله. وش هو هذا خوتي؟ هذه سرعة سرعة، شوف سخونة ليه ليه بعد فرزها، شوف شوف. امشي، رح رح رح. بسم الله الله. بسم الله. shit، وش هذا؟ والله خوتي ما نكذبش عليكم، بصح هذا انا والله انا يعني البطاطا نقسمها كيما هكا، يعني بهذه الطريقه هكا هكا، شغل طيشها. قول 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 ما. انا فتاة فاتني قطار. انا خلات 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 خوتي، والله خلات. شوفوا يا خوتي، والله نسيي ما نضحكش الخطرة هادي، صح نسيي ما نضحكش في الفيديو هذا. قال لك وش هي اللي عندها راجل لابس بدلة بني تحضيه، فتاة فاتها قطار الزواج حيث بلغت 37 سنة، اسمعوا ماذا وقع. انا فتاة فاتني قطار الزواج حيث بلغت 37 سنة، 37 سنة فاتك قطار الزواج يا ودي، راهي 1000 واحد يتمناك. دوك تشوفي او جاي الفارس نتاعك ان شاء الله، وشنو يجي à pied، خلاص. والعواد هذيك فارس يجي فوق فرس ابيض، هذيك بكري، دوك العواد خلاص، ويجيك بالكراكات، يجي بالحفاد، ديه قبليه، يضلوا يتشرطوا على بها قعدتوا بلا زواج. حيث بلغت 37 سنة وقد لاحظت أن جاري المسكين، إيه واش لاحظتي؟ غير خير إن شاء الله. ليس سعيدا. كيف عرفتيه ليس سعيدا؟ هذه السعادة مسألة قلبية، قادر نكون راقد في الزنقة وأنا سعيد، قادر نكون عندي فيلا، طوموبيل وطيارة، ما راني سعيد. السعادة مسألة قلبية.